الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله خوش رکھے. चल रख दियो. والله الذي لا إله إلا هو. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله. سبحان